شفت بسافر يوم، شفت يوم. لا ساره، شو اخبارك؟ حبيبي، غير ما شاء الله. ضيق شوي. شو اخبارك؟ ضعفان ايه؟ شو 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 بس فهميني شو، ليش هيك جاي من السعودية؟ شو في؟ كان ب terminal 2. كنت terminal 1، انت جيت terminal. ايامك يا زلمة. شو شو شو؟ ما هو كثير طول بالسفر. مرحبا سارة، كيفك؟ شو الأخبار؟ تشرفنا والله. زمان، الحمد لله تمام، الحمد لله والله بعد زمان. والله والله زياد محلو. هو شو انه على اساس واحد صاحبنا سائر. سائر، شو اخباره سائر؟ تمام. شو هذا؟ شو يعني؟ خلص.